عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نسجلوا اون فاكتور دو فونت سامبل. الوغ اون فاكتور دو فونت كتسجل في ان كونت، وكما قلت في لا فيديو بريسيدونت ان كونت فيه لا بارتي غوش يعني ديبي وفيه لا بارتي droite كريدي. في هاد لا بارتي كنسجلو فيها tout ce qui rentre dans l'entreprise، يعني les flux entrants. وبالنسبة لهاد لا بارتي هادي يعني الكريدي، اي حاجة غادي تخرج من l'entreprise، يعني tout ce qui va sortir de l'entreprise، يعني les flux sortants. وديما خاص يكون عندنا دي بي ايكال كريدي. الوغ غادي نشوفو هنايا واحد لا فاكتور. هنايا في هاد الحالة لنفترض حنا ديما خدامين عند لا سوسيتي اسماعيل، في هاد الحالة حنا لو فورنيسور، يعني حنا اللي غادي نبيعو لا مارشانديز، و اس دي تي ام هو لو كليون اللي شرا من عندنا لا مارشانديز. دونك في هاد الحالة لاكت كوميرسيال اللي درنا هو لاكت ديال لا فونت. بعنا دي مارشانديز، بعنا دي زورديناتور، لا رام، دي كلافي، دي فونتيلاتور. لا كونتيتي ديال كل برودوي، لو بري يونيتير، مونطون اور تاكس، توتال اور تاكس. هنا يقدر يكون دي غوميز، فري دو بور، يقدر يكون مثلا ترونسبور. فهاد لو كا انا ما عنديش توتال نت اور تاكس ولا le net commercial, l'escompte, total TVA et le net à payer. Alors, في هاد الحالة عندي 3 éléments ولا 3 comptes. عندي vente de marchandises, état TVA facturé et le compte client. غادي نشوفو كيفاش غادي نسجلو هاد لي 3 éléments. الوغ قلنا لاكت كوميرسيال اللي عندنا هو لاكت ديال لا فونت، بعنا دي مارشانديز. دونك عندي دو كيستيون. لا كيستيون الاولى كو فو ريالمون لا مارشانديز. دونك لا مارشانديز بعناها توتال نت اور تاكس 55,000، يعني هاد لو مونطون ابري غوميز، يعني لو ديرني نت كوميرسيال. في هاد الحالة ما عنديش غوميز، يعني عندي ديريكتومون لو توتال نت 55,000. La question الثانية، cette marchandise va-t-il entrer ou sortir de mon entreprise. donc بعت une marchandise، donc هاد la marchandise غادي تخرج من الشركة وغادي تمشي عند لو كليون. alors هاد لو مونطون هذا غادي يكون في الكريدي. ودائما لا كلاس 7، لا كلاس ديال لي برودوي كيكونوا في لو كريدي، il augmente au crédit. بالنسبة لليليمون الثاني اللي هو ايطا تيفيا فاكتوري، دائما كنبيعو بلا تيفيا. donc la TVA se place du même côté que celui du compte sur laquelle a été calculé. donc هاد la TVA هادي حسبناها على هاد المونطون هذا، مونطون اور تاكس. donc غادي تكون في لو كريدي، يعني دائما لا تيفيا كتبع لو كونت علاش تحسبات.
واحد لو بتيت استوس هنايا عندي هذه كتسمى تيفيا كوليكتي. تيفيا كوليكتي يعني كريدي. لو تروازيام إليمون اللي غادي نسجلو هو لو كليون. الوغ كنطرح هاد لي دو كيسيون هادي، هاكي يجي فوندو من بعد كنبيع لو كليون. لا كيسيون الثانيه سيت سوم ولا هاد لا كريونس هادي va-t-il entrer ou sortir de mon entreprise. à un moment donné هاد لو كليون هذا غادي يخلصني، دونك الفلوس غادي يدخلوا لونتربريز. الوغ هاد لو نيت ابيي غادي يكون في لو ديبي الى كلاس 3 على كلاس ديال لا كريونس. جي اون كريونس انفير مون كليون يعني غادي يخلصني، دونك ديبي. غادي نشوفو ريكابيتولاسيون ديال هاد لي 3 زيليمون اللي شفنا ولا 3 كونت ديال هاد لا فاكتور هادي. عندي فونت مارشانديز لا كلاس 7، عندي ايتا تيفيا فاكتوري لا كلاس 4، وعندي لا كلاس 3 كليون. الوغ هنايا دائما لا كلاس دي برودوي il augmente au crédit. دائما لا تيفيا كتبع هاد لو كونت هذا. اذا شاد لا تيفيا حسبناها على هاد لو كونت 55 و 20% كتعطيني 11000. دونك الا خدينا هاد لو مونطون هذا زائد 11000 كيعطيني لو نيت ابيي ديال 66000. وخاصني ديما نحضر لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل كريدي ايغال ديبي، وهادشي اللي عندي في الحاله هذه. دونك غادي نشوفوا هاد لي زيكريتور هادو على لوجيسيال دو كونطابيليتي. فوالا دونك هنايا عندي فونت او مارشانديز بلو مونطون اور تاكس، عندي لا تيفيا فاكتوري 11000، عندي لو كونترو بارتي ديالهم هو لو كونت كليون، وهنايا كتكون عندي نفس لو ليبيلي سمية لو فورنيسور فاكتور نيميرو نمرة ديال الفاكتورة. هنايا لو جور نفس لو جور، هنايا لو كونت جينيرال. دونك هنايا عندي ديبي ايكال كريدي كما كتشوفوا. هنايا عندي 66000 هنايا و 66000 هنايا. دونك جي ريسبكتي لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. دابا غادي نوري لكم الطريقه باش نسجلوا هاد لي زيكريتور هادو في لوجيسيال كونطابل. الوغ هنايا كندير لو جور طابولاسيون كندير لو كونت 71 11 طابولاسيون. هنا غادي ندير لو ليبيلي. فوالا اس تي تي ام فاكتور نيميرو 350. فوالا طابولاسيون. دونك لو مونطون غادي يكون عندي في لو كريدي باتي 55000. كندير اوكي. لو كونت ديال تيفيا طابولاسيون كيكون تا هو في الكريدي دونك 11000. و لو كونت ديال كليون 3421 غادي يكون في تيبي 66000. اوكي هنايا عندي ديبي ايكال كريدي. دونك وصلنا لافان ديال لا فيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين، كاينين بزاف ديال الفيديوهات، كنتسناو غير التفاعل ديالكم. والسلام عليكم.